اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم حبيباتي؟ شخباركم؟ اشتاقت لكم كلش هواي. اي والله حبيباتي، اجيتكم اليوم بروتين. اليوم ماكو طبخ، اليوم بس اكو تنظيف واكو سوالف، وان شاء الله يا ربي هذا الفيديو يعجبكم ويحفزكم، وشوية اللي ما إلها خلق تقوم تنظف إن شاء الله تشد الهمة وتقوم لبيتها وتشوف شنو وراها من شغل. طبعا هذا الروتين تشجيع بالنسبة لكم، بالنسبة إلي أنا همين. ما تتصورون من أفتح الكاميرا أحسكم قاعدين يمي فأشجع. أي والله برجع ما أخلي شي وراي ما أنظفه، دائما دائما تزيد عندي الهمة من أشوف الكاميرا مفتوحة قدامي، فما أدري يصير عندي طاقة كلش قوية. وبالنسبة لكم كذلك، انتم همين تشوفون واحد ينظف قدامكم وإن شاء الله يصير عندكم همة قوية ويصير عندكم هيجي تحفيز تقومون على شغلكم وعلى بيتكم. قبل كل شي، قبل سوالفنا، أحب أشكركم على 51,000 مشترك، وإن شاء الله يا ربي نكون أجمل عائلة. ما تتصورون إيش قد فرحانة بهذا العدد، فشي مو طبيعي بالنسبة إلي. أشكركم جزيل الشكر، أشكر كل شخص اشترك بالقناة، كل شخص يخلي لايك ويدعمني ويعلق لي تعليق حلو. شكرا لكم من كل قلبي حبيباتي، وإن شاء الله يا ربي نكبر سوا ونحلى سوا ونصير أجمل عائلة. المشتركين الجدد كل الهلا بيكم، اللي يعرفني يعرفني واللي ما يعرفني راح أعرفكم بنفسي. أنا اسمي حنان كاظم، متزوجة وعندي 5 أولاد صبيان، ما عندي بنات. متزوجة وعايشة بالبصرة، تحديدا قضاء أبو الخصيب. أخت بانكيك وأخت جنان كاظم. طبعا لحد الآن هواي بنات يسألون أنتي أخت بان أخت جنان، لأن جاي نشوف نفس تقارب الأسماء، أنتو خوات. أي بنات، أنا أخت بان وأخت جنان. وهاي نبذة مختصرة عني حتى تتعرفون علي، وإن شاء الله أكون عند حسن ظنكم، وإن شاء الله هاي القناة قناتكم وراح تعجبكم إن شاء الله يا ربي. كل فيديوهاتي تكون خفيفة تظل عليكم، وبعد ما أعرف شنو أقول غير الشكر الجزيل لكم كلكم فردا فردا، إذا كنتوا بنات أو كنتوا شباب أو صغار كبار، كلكم على عيني وراسي، أتشرف بيكم وبحضوركم بهاي القناة. مثل ما شفتوا بالبداية عندي ملابس طبقتهن، طبعا قبل لا أبدي بالشغل أطبق الملابس حتى الهم يزيل، لأن الثقل بالملابس ما أعرف أنا أتعقد من الملابس، إذا طبقتهم معناها حسيت إنه البيت كله نظف. طبقت الملابس وشلتهم ووزعتهم بالكنتور، وبديت نكتت القنفات ومسحتهم ومسحت الأرضية. وهسه هاي الطبلات، طبعا هاي القنفة الجوزية هذه مو إني، هاي مال بيت عمي، بس هم جاي يشتغلون وما عندهم مكان فطلعوها جابوها هنا يمنا. وهذا تنظيف الديوانية، رتبتها وعدلتها مثل ما شفتوا، لمعتها وياكم. طبعا وإن شاء الله تتحفزون تشوفون هذا الفيديو وتقومون تشوفون شنو اكو وراكم. طبعا هذا هنا وقت العصرية، خلصت التنظيف والترتيب واجتنا ايمان اختي ام كيان، تعودتوا عليها دائما تجينا هنا. سويت لهم هذا العشاء السريع البسيط، وطبعا ان شاء الله يعجبكم. هذا الكباب انا مسويته لكم بالقناة، بس هنا بدل البوتيته خليت قرنابيط، يعني كباب القرنابيط. وهنا همبرجر سويت، وجابوا الولد فلافل وطماطة وعنبة ورقي وبطيخ، وخير وبركة من رب العالمين على عيونكم إن شاء الله، بألف عافية وألف الحمد لله والشكر دائما وأبدا. طبعا هذا الفيديو تكملة مال ذاك الفيديو. طبعا أنا قسمت الفيديو، عرضت لكم بس وجبة الغداء من كانت إيمان يمنة، وهنا وجبة العشاء قلت غير مرة أنشرها لأن صار الفيديو كلش طويل تقريبا ساعة، فقلت ما حد يقدر يتابعه ساعة، الناس راح تمل، فسويته على فيديوهين. أول فيديو نشرته وهذا الجزء الثاني. هاي بعد ما خلصنا عشاء خلينا أمونة تغسل المواعين، عاقبناها. انا اعشق غسل المواعين واحب صب الماء البان. اي صحيح. والله كل احنا نفس خطية الطبع. اليوم اجتنا خطابة كربناها. لا انا قلت لك والله انت ما قبلتي، ما قلت خلصتيهم. قصتي عدل. انا احب ان هيك. لا ذيك الحلوة. نعم حبيبتي حنوني قلت لاهلك. اجي شو صدق يعني اكو هيك كلمة؟ موصي. اكو إي. ذول هن قبل. هي بس راح اطلع هذا المقطع بس اقول شنو. هذا معون كبير وذني تصوريهن. زارتنا البركة. حبيبتي حنوني. حبيبتي عمري، وين شايفين خطار يغسل المواعين لأهل البيت؟ عادي. لا ترى أمونة مو خطار. إيه. شلون بعد ما ابي اتحمل، صارت اشياء. يا رب إني يا رب ان شاء الله ضحكنا خير. اقول لك الاشياء نفسها صارت فوق الشجره. اي والله هاي اكو تعليق مرة صورت مرة كبيرة هاي. مرة صورت الك. اي بس هذا الحكي ما بعد شوي. اي والله شفت يقول ها، وهاي مرة من قالت اي وبعد اكو وحدة عندنا ايمان بان حنان جنان عندنا ايمان بس ما عندها قناة. بس ما عندها قناة. إي. تقول اعتقد ايمان هاي كانت تنشر حسينيات. لا هي هاي انا زمان قبل سابقا عبالهم انت. ها ماما هلا. طبعا انا هسه متقيده طبعا. يعني الدوام طويل ما اعرف كل الهيك اللي هنا. صح. يعني مرات اقول الله يساعدك شلون بالتصوير. مو لا احنا المعاصم نلبس، يعني المعاصم حلوة طبعا. يعني مرتاحة. ما تحسين بال يعني مو مثل الردان عريض ونازل بالماي. مرات حتى لو رداني طويل البس معصم على مود اطبقها، خصوصا اذا انظف سمك. صحيح. إيه. ها الوقت اي هالسيف كامل. إيه. الاصلي. كسري متوترة يا الكاميرا تصورني. ها ايوه ها انا بالنسبة لي اي متوترة شوي. خلينا ماكو مكان. لا هاي جو. خلي مكان. بعدين ماشي. يلا خليها كافي. غسلت ال sink ومسح ال counter ومسح الطباخ وقاعدين ما عندي شيء بعد. من تكملين ال sink. اي والله. اي احلى شيء. وصب لكم الشاي. اي تبين شاي لو قهوة نسوي؟ كيف شنو يعني انا راسي يأذيني ما عليك. كيف تبين شاي؟ انت ايش تحبين هسه حاليا؟ مو انا الك، انا كل شيء انت معي. وياي انا شاي ما اشرب وحدي. يو انا شربت شاي بالعشاء بعد ما اشرب. طبعاً. عادي اقطعها. والله. لا سوا شنو تحبين شربي اشرب وياك. يا. هاي ولا هاي بعد انا ما احب اشرب شيء. يعني اني ما راح اسوي لي شيء. راسي وجعني. لا شنو ما اسوي لي؟ غسل المواعين ببلاش. لا والله على هذا غسل المواعين تنظيف المطبخ راح اسوي لك قهوة كابتشينو. واذا تردين شاي هذا بالترمس شاي حار لا نوع تو نشرب. بدلوشي هاي نريد نذوق كل شيء ما ينقدر عليه. عذروني يرداني انا شوية. لا عادي انت لاني لو بدون ردان حتى تسوين بعد ما تغسلين المواعين. هاي طاسة التايت. لا بعد ما عندي. انا الطباخ مسحت عن الدهن غسلته. علقينا. هاي. اسوي كيف هذا الموديل العراقي. اي صدق، او ليش؟ كافي، خلي تعبتك. انا احب امسح هيك ورا ما اصير. اي، انا همين ما اخلي بيه هاي رطوبة. اللي بعد اي. أحتاجين؟ دبي. عاشت الايام. حبيبتي، بالخدمة انا. يلا دوري. اجي هناك ويا حسن يفلقني. شنو بس زوجتي تغسل لكم؟ ايش عندها جهال؟ ايه، ايش قد عندها جهال، عافية. يلا روني تعال، شو عند روني؟ ما باقي اساوي. الله. امي. هاي مو. عشان. اي، تعشينا وامونا نظفت المطبخ. ايه. روتين اليوم ماشي. هاي الوردات جابهن الكيان. ايه. فدوة حبيبي. قال بس اوصل اقول الحنونه انت الحب كله واعطيها ورده. فدوة. ايه. كنت احبك. هذا تخليه هنا ولا شيل؟ مغسولات، تعاجزت ارفعهن، طلع على ترفعين. مو ذني كلش. هنا هنا، خلي هنا تصفن. ايه. لا عادي، فدوة إلك. شوفك كيش من ودي. ايه، كنت شنو هاي مطبخك فارغ، حطي ارضي. واحنا طبعنا ما نحب الهوسه على ال counter. ما نحب، اي خيو ال counter خصه اذا صغير. ايه. يلا انا اضيف منه. كيفك؟ شو واحد glass؟ لا، انا بعد ما اريد والله، لان شربت شاي. الك شوي راسك. يعني اليوم ما شربت شاي. يا. الظهر. شو ولا تغديتي؟ الصبح سمك اليوم. لازم شاي. وكلت بصل. لا تقعد رايح. اذا وحدي ما اكل بصل، بس اذا رجلي ياكل بصل انا اكل عادي. عادي. تضامنا. خلصي عادي حد ما تطلع الرغم. امونه من تجي اتدلل، انتو حتى انتو من تجي لكم خواتكم تدللون؟ يعني تدللين هذا ايش مثلا؟ ما اعطيه. شنو سويت لي كابتشينو وغسلت لي المواعين ونظفت البيت. اعتقد مو بس انا وخواتي، كل البنات اذا اجتمعوا سوا يظلون يضحكون بدون شعور، يعني على أتفه الأشياء نضحك، على أي شيء، يعني حتى لو شغلات ما تستوجب واحد يضحك فإحنا نظل نضحك عليها بدون شعور، ما أعرف، من شدة الفرح ومن شدة المحبة اللي بيننا. فممنوع التعليقات السلبية، أي تعليق سلبي يجينا بهذا الخصوص إنه أنتوا بس تضحكون، أنتوا تافهات، صوتكم طالع بس للضحك، ما أعرف، يعني أي تعليق يجينا بهذا الخصوص رأسا راح يتم حظر صاحب التعليق أيا كان. مثل ما قلت لكم إحنا نضحك بدون شعور، لأن ومو بس إحنا، دائما البنات الخوات من يجتمعون دائما يكون هذا حالهم. ويا رب يحفظ لي خواتي وخواتكم وأهلنا وأحبابنا إن شاء الله أجمعين يا رب العالمين، ويحفظ كل أعزاز قلبنا، وإن شاء الله يا رب تظلون بخير وبعافية دائما. دمتم في رعاية الله وحفظه، ومع ألف ألف سلامة. bye bye، تصبحون على خير. ما راح نروح لهم. نكوش. ما نروح له، لا. وين؟ لا كيا، روح، مو هاي الفرق. شوفي، هاي مخاد الناس. ناس، اي. وهاي المخدة العالية إلك، خاف هم تردين مخدة ناسي. لا، عادي، احسن هاي. كيان، انت ليش الشمة؟ طالع طالع في التصوير؟ ها؟ ايه، طلع بس راسي. كوشة كوشة. وي. كيان كيان، هاي هو سياراتي. الله وفا. عبوس، ليش هنا جاي؟ على الواس، على الواس، تعال نام نام نام. ما شوي شوي. يلا. يلا. شو تريد؟ طفي الضوء. طفي الضوء عيني. نام نام. شوي ابو نام. خلينا نام يم نوني نوني. خلصوا، يلا. نوني، روح نام يم دادا، يلا. حتى ينامون يعني. هاي نقطة حلوة. Oh no. Oh no. Bye، تصبحون على خير. كيان، تصبح على خير. اجيب لك بطانية ثانية. الله، صار التلفزيون. يلا نام روني، نام. شوف. ما يريد يشوف. علي شوي. كيان، كيان، hello، شلونك؟ Yes. يلا نروح يلا. لبيتنا، نروح لبيتنا. No. وين تنام؟ No. وين بيت من؟ نصي امي. وين؟ إيه، بيت حنونة، يقول حنونة شلون حلوة بحلقة عشان يندهز. كيف حلوة. روح شو تحب بطانية، شو اسوي؟ ترى اكو لقطات تظل ببالي مرسوخة ما ينسى، حتى لو هم اطفال هيك عمر. اي صحيح. ها ماما. ما طلعت نوم هاي. يلا نام، يلا نام. يلا هاي. ليش يروح هنا؟ ها مكانه؟ ها ندنعوا، ندنع. مكان عبوسي. ما يخالف، ما يخالف، خليه نايم. هاي راد لهم 4 ساعات يلا ينامون. اوه شو انت، شنو اسمك؟ أكيان. شو اسم بابا؟ ما حسن. شو اسم ماما؟ ما أمي. هاي امي، ما يقول اسمي. يو امونا راح تسولف لنا قصة قبل النوم. نعم. احنا يوميا كيان، يوميا شنو نسولف من قصص؟ قصة. اي. حرام وكيان. راح اسولف قصة مالت أي عبوسي قصة؟ ويوسف من طلعوا بالشارع. آه. احنا قصتنا ما في قديم الزمان اكو فد واحد اسمه عبوسي واخوه اسمه يوسف. يوم من الايام قال له روني. قال له الام حنونه، خلينا نطلع برا نلعب بالشارع. حنونه قالت سدي بيبان أمي. ما يصير تطلعون بالشارع. الشارع بيه حرامي، الشارع بيه وساخه، الشارع بيه كل شيء مو حلو بالشارع. هنا لعبوا بالبيت، بيت هاي العاب وسيارات وبايسكلات، لعبوا بيهن انت واخوك. انا راح اروح للمطبخ اسوي لكم همام، اطبخ لكم اكل، مو تطلعون. طبخ حنونه للمطبخ سوي الاكل. موسي ويوسف ضاجوا، قالوا شنو ماما ما تخلينا نطلع؟ الا نطلع. فتحوا الباب وطلعوا. يما. حنونه ما تدري. يا وأبوهم وليداتي. ما يدري بالدوام. يا عيني. والله ويلعبون يلعبون يلعبون من الصبح لحد ما صار الليل، ناس كلها طبت لبيوتهم. صار الليل بعد، اي ظلوا بس هم يردون يرجعون للبيت ما يندلون. يا. ما قاموا ما يشوفون البيت عدل. ضاع. هم ما متعودين يطلعون بالشارع، ما يندلون، نسوا. قاموا يبكون، نريد ماما، نريد بابا. هدومهم صارت بهن وساخة من الشارع، بطينهم قامت تعورهم، جوعانين. وين امنا حنونة تحط لنا خطية. الاكل؟ وين اوه. ابونا؟ وين بيتنا الدافي؟ صار الليل باردة عليهم، ظلوا يبكون بردانين. شنو شاف؟ خطية. شافهم. منو شافهم؟ شافهم الحرامي. يما. قال ايه، هذول الاثنين طالعين بالشارع اليوم. خل ابوهم. ظل يركض يريد يركضهم. هم داروا شافوا، سوى يوسف كضب ايد اخوه عباس وقاموا يركضون. يركضون، هو يركض، يركضون، يما. هو جهالي. يركض، لحد ما شافوا شجرة كبيرة، لبدوا ورا الشجرة. حرامي بعد ما شافهم، ظل يدور، قال وين راحوا؟ ظل يدور ما شافهم، خلوا ورجع. النوب ظلوا يبكون، يردون امهم، يردون ابوهم. صار عليهم الليل شوية وشافهم منو؟ شافهم رجال بالمنطقة، قال لهم انتم شو تسوون بالشارع بهالليل؟ ليش ما رايحين لبيتكم؟ اجي الشعوذة. ليش ما رايحين للبيت؟ قالوا له جدو جدو عافية ساعدنا ودينا لبيتنا، احنا ضعنا من بيتنا، صار علينا الليل، طلعنا من بيتنا ما سمعنا كلام الماما ولا سمعنا كلام البابا، طلعنا وتندمنا. قال لهم تعالوا تعالوا انتم شنو اسمكم؟ قال له انا اسمي عباس وهذا اخوي يوسف، ودينا لبيتنا. قال لهم تعالوا تعالوا امشي. خذاهم بالسيارة. اجى الحرامي اجى الحرامي روني. وداهم للبيت. دق الباب. اي هاي الغرفة. دق الباب طلعت امهم حنونة تبكي وطلع ابوهم يبكي، وين ابننا عبوسي؟ وين ابننا يوسف؟ هذا قال لهم لا تبكون، جبت لكم عبوسي ويوسف، جبتهم وياي بالسيارة لا تبكون. قال له وينهم؟ قال لهم هذول تعال عباس تعال يوسف، هاي ماما وبابا. ركضوا على امهم وشبقوها باسوها، والتقى الحبيب بالحبيب. باسوه. قالوا ماما بابا سامحونا احنا طلعنا ما سمعنا كلامكم. الماما قالت لا تطلعون، بس احنا طلعنا وتندمنا، تعورنا وجعنا وبردنا قطية وسخنا وظلينا نبكي، بعد ما نطلع بعد نسمع كلامهم، كلام ماما وبابا. شبقتهم حنونة وظلت تبكي، وليداتي كتاكيتي خطية حنونة. قالوا لا بعد ما نطلع. شوفوا بعد لا حد يطلع بالشارع الدنيا ظهر. اخذتهم وين؟ للحمام. الله، كانت الدنيا شتاء وشغلة الماي الدافي. الماي الدافي تشوق. سبحتهم بالشامبو والصابون، صاروا فله يخبون. وقعدوا يم ال heater. اي لبستهم هدوم جديدة، مشطت لهم، حطت لهم الريحة الحلوة. وشنو حطوا ايدهم وين؟ على بطنهم، جاعوا وهم جوعانين من الصبح بالشارع. قلت لهم لا تنامون راح اسوي لكم اكل. راحت للمطبخ سوت لهم الاكل اللي يحبونه وتعشوا. انتم شو تحبون؟ شنو يا قوة شنو؟ دولمة بالليل؟ اي للصبح يلا تكمل. اي لان جوعانين اي كلوا الدولمة. ها؟ وبعدها عسى وباسوا امهم قالوا ماما احنا نحبك، تصبحين على خير يا حنونة. قالت لهم تصبحون على خير وتغطوا وناموا. عاشوا عيشة سعيدة. شنو قصة حلوة؟ هاي يومية اكيان ماما مسوي لا لعبوسي.